السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الدرس ديال اليوم غادي نشوفوا المودلز. هاد المودلز هادو هما واحد الكلمات كيتستعملوا باش يزيدوا واحد الفانكشن الفيرب. يعني المودلز to add function to the main verb. هاد المودلز عندنا 3 المودلز اللي معروفين اللي هما may, can, will. غنعطيو ليكزامبل الاول اللي هو باش غادي نشوفو كيفاش يخدموا هاد المودلز. غادي نعطيو جمله ما فيهاش المودلز. I swim. الا قلنا غير I swim عندنا هنايا عندنا I اللي هي subject وعندنا swim اللي هي الverb. I swim. وهي الا جينا نشوفوها غادي نلقاوها واحد الجمله نيوترال ما تتعبرش على واحد الفانكشن. غادي نزيدو دابا واحد الموديل. نبداو بكان. الا قلنا I can swim. كيف قلنا I can swim to express the capacity of swimming. Express the capacity to swim هي أن الواحد عنده القدرة to swim. غنجربو دابايا مع may. I may swim. I may swim كتعبر على ال probability باش ان الواحد يدير ديك لاكسيون. يعني كاينه احتمال ديال يدير ولا ما يديرش ديك لاكسيون. يعني express probability. probability هي الاحتمال. و I will swim كتعبر على واحد strong probability باش الواحد يدير الاكسيون. هي express strong واحد الرغبة ولا واحد الاحتمال قوي ان الواحد غادي يدير هاد لاكسيون ديال تو سويم. ولا اي فيرب اي اكسيون ديال الفيرب غادي يكون واحد لا رياليزاسيون ديال ديك لاكسيون. probability. الا جينا نشوفو بكلمات وحدين اخرين هاد I may is likely زعما ممكن وماشي ممكن. is likely to do the action. و I will is almost certain. almost certain بحال كنقولوا تقريبا متأكد انه غادي يدير لاكسيون. غادي نشوفوا هاد 3 ديال المودلز كونجوغازون ديالهم وكل واحد و في بريزون في الباس والنسبه ديال لا رياليزاسيون ديال لاكسيون. غادي نشوفوا داكشي بالبورسونتاج باش يكون واضح اكثر. عندنا المودلز هما may و can و will.
غادي نديروهم هنايا في البريزون، وهنايا النسبة ديال البورسونتاج ديال البريزون، وهنايا في الباست، والنسبة ديال الفيرب في الباست. بالنسبه للبريزون الفيرب تيبقى ماشي الفيرب، هاد الموديل تيبقى نفسه ماي في البريزنت تنسى تبقى هنايا، ولكن تتعبر على 50% ديال probability ولا 50% ديال ديال بالنسبه لكان كنهضروا على capacity، ولكن الاخرين كنهضروا على probability. كان حتى هي كتبقى نفسها، ولكن كتعبر على 80% ديال ان الواحد غادي يدير ديك لاكسيون. ويل حتى هي كتبقى نفسها في البريزون، لكن كتعبر على 100%. غنشوفوا دابا الا جينا نديروا لهم لا كونجوغاسيون في الباست، ماي كتولي ماي، وكتعبر غير على 20%. الا هضرنا في الباست بحال كنقولوا لا كاباسيتي ولا بروبابيليتي، الاحتمال ديال ديك لاكسيون تينقص تيولي غير 20%. وكان كتولي كود، وتا هي تتولي تتعبر غير على 40%. اما ويل في الباست كتولي وود، ومن 100% في البريزون تتولي تتعبر غير على 60% في الباست. غادي نشوفوا دي زيكزارسيس باش غادي داكشي يوضح لينا اكثر. example غنشوفوا هنايا I may go to the movies today. movies كتعني حتى سينما. I may go to the movies today. الا جينا نشوفوا هنايا راه كنعبروا على واحد النسبه ديال 50% هاد البيرسون غادي يدير هاد لاكسيون هادي. going to the movies 50% يقد يديرها. وإلا جينا نردو الفيرب في الباست I might go to the movies today. إلا جينا نشوفو النسبة نقصات 20%، ملي كنهضرو كنقولو I might زعما ممكن، ولكن راه غير واحد الاحتمال قليل اني غادي نمشي. ولكن I may راه كاين احتمال ديال 50% انه غادي he will go to the movies. اما might راه نقص الاحتمال ولا غير 20%. نشوفو could و would. هاد could و would كيجيو باش الواحد يطرح لا كيسيون كيكونوا more polite. كتبوها هنايا could would more polite in a question. مثلا تنقولوا could you give me something ولا could you tell me the way to the coffee shop. could you tell me where is the train station. وهنايا example الاخر okay would you help me
homework. هادو كيتعتبروا كتر كيف ان الواحد يطرح السؤال وتيكونوا مقدمين كتر، ماشي can you give me، كنقولوا could you give me ماشي can you. باش نشوفوا نجمعوا هادشي كامل اللي شفنا هاد النهار، غادي نديروا كيفاش نستعملوا هاد المودلز الا بغينا نعبروا على مثلا شي حاجه ايجابيه بوزيتيف. كنديروا subject كما شفنا قبيله اللي هما I you he she pronouns، مهم subject، وكنديروا بلس model بلس الverb، والverb تيكون في الانفينيتيف، الانفينيتيف فورم، يعني ما كنديروا ليه حتى كونجوغازون، تنخليو الverb كما هو، كنزيدو الموديل يا كان يا ماي يا will، ولا ميم شوز في الباست. الا بغينا نعبروا على شي حاجه نيجاتيف تنديروا subject وتنديروا الموديل بلس not، باش تنعبروا على شي حاجه نيجاتيف بلس الفيرب في الانفينيتيف فورم، يعني الفيرب بلا كونجوغازون. وإلا بغينا نطرحوا السؤال using models تنديروا l'inversion de sujet، يعني تنبداو بالموديل هو الاول، عاد كنديروا subject، عاد كنديروا الفيرب حتى هو في الانفينيتيف. كنتمنى كلشي يكون واضح. نزيدو حاجه واحده اخرى، هي هاد المودلز كيعبروا اون جينيرال، الا بغينا نقولوهم هي كان، هي to be able to، هي كاينه واحد القدره كما قلنا هي capacity، كاينه واحد القدره ديال ان الواحد يقد يدير ديك الفانكشنال فيرب. could ملي كنردوهم للباست راه هي الابيليتي in the past، حيت الفيرب في الباست. هاد الموديل هذا تيكون في الباست وهذا في البريزنت، وكل حاجه عندنا واحد النسبه ديالها. كما قلنا ان ماي 50% في البريزنت كتعبر غير على 50%، وماي كتنقص وكتعبر لينا في الباست غير على 20%. ندير probability هي الاحتمال. كان لا ميم شوز تتعبر على 80% في البريزون، ومنين كتولي كود في الباست تتعبر غير على 40%. will تتعبر تقريبا على 100% ديال probability، ولكن منين كنردوها في الباست وكتولي would تتنقص البروبابيليتي، كينقص الاحتمال وتيولي تقريبا غير 60%. هادشي اللي خاصنا نركزوا وننتبهوا واش هاد المودلز في البريزنت ولا في الباست، وملي كنبغيو نستعملوهم تنديروا subject بلس الموديل بلس الفيرب، والفيرب ما كنديروا ليش كونجوغازون، يعني في الانفينيتيف. نتمنى كلشي يكون واضح. الا عندكم شي تساؤل ولا شي حاجه مرحبا، يمكن لكم تخليوه في لي كومونتير.